بغيتي المملحات ديالك يجيو كي بنان وكل من ذاقهم عندك غادي يسولك على السر ديال البنه ديالهم، ضيفي لهم ال fromage poudre. غادي نقترح عليك طريقته، كيحضر معنا في وقت اللي هو قصير وكيعطي كمية اللي هي كثيرة. غادي نحتاجوا ليه اي نوعية الفرماج، فقط تكون نوعية جيدة باش يجيكم بنين. بالنسبة للموتزاريلا ما ديروهاش من حيت كتكون فيها النسبة ديال الزيت والنسبه ديال الدهون طالعه. هنا كنحكوه في واحد الحكاكه اللي تكون رقيقه باش ما ياخذش معنا وقت فاش نبغيو نشفوه. غادي ناخذ واحد اللاطه وغادي نسرحوا فيها الفرماج ديالنا. يستحسن انكم توضعوه في شي بلاصة اللي يكون فيها الهواء باش ما ياخذش منكم وقت كثير. هنا خدا مني اسبوع. بالنسبة للفرماج يستحسن انكم البنات ما ديروهش في الفران، ديروه فقط في شي بلاصة اللي يكون فيها الهواء. هنا ناخذ ال bras mixeur، غادي نطحنوا الفرماج ديالنا بهذا الشكل هذا وغنحتفظوا به في واحد الاناء زجاجي، وكل من احتاجيناه غادي نجبدوه.